رانا باحترام. نحن ماشي. انا كيكم باحترام، voilà voilà. عيب عليكم، عيب عليكم، عيب عليكم، عيب عليكم، عيب. راكم فخورين، ها والديكم ربوكم كيما هكا، ها؟ ماشي جزائريين انتوما، ماشي جزائريين، ماشي جزائريين، ماشي جزائريين، ها؟ مين جيتو؟ مين جيتو؟ صاي، يتبعوا الاوامر. مين جيتو؟ حنا تاني عندنا اوامر، حنا تاني تبعنا الاوامر، خرجنا قلنا لا pour ce pays، لا. هو عنده اوامر، هو عنده اوامر، ça y est. حنا تاني عندنا الاوامر، حنا تاني عندنا الاوامر، التعليمات. وعلاش رانا هنا؟ ها؟ ما رانوش ولادكم وخوتكم وخواتاتكم؟ ماشي بلادكم هادي؟ ماشي بلادكم؟ ها؟ راضيين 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 راضيين؟ جاوبوا جاوبوا، راضيين الشي راكم دايرة؟ مقتنعين؟ ها؟ راكم رجال؟ كيفاش تقابل ولدك غدوه؟ كيفاش تقابل ولدك غدوه؟ ها؟ واش تقول له؟ واش تقول له؟ واش تقول له؟ وقفنا مع العصابه، ها؟ وقفنا مع العصابه، واش تقول له؟ واش تربيه؟ واش حب الوطن؟ شنو حب الوطن عندك؟ ها؟ هذه تمثل الدولة. ها؟ سلطة قضائية، رانا سلطة قضائية، رانا سلطة قضائية كيما نتوما سلطة، حنا سلطة، ما راناش إرهابيين ولا رانا باغيين خلال البلاد، ها؟ باغيين نكونوا مستقلين، باغيين نكونوا مستقلين، تفهموا شنو ولا الاستقلالية ولا الكاسكيطة عمات لكم عينيكم، ها؟ وضميركم وين؟ حب الوطن هذا وين؟ ها؟ وين؟ كيفاش تقابل ولدك انت يا غدوة؟ كيفاش تربيه؟ معنى الوطنية. وحنا وين رحنا ولينا على جال هاد البلاد؟ رحنا وين رحنا ولينا على جال هاد البلاد؟ ها؟ دمرونا، تحقرونا، تحقرونا، تحقرونا. حنا نقلدوا اسمنا في التاريخ كما قلده ببو العيد والناس اللي حاربت على هاد البلاد. بصح نتوما ولا وقفتوا مع العصابه حتى واحد ما يتذكركم. ولدك un jour ما يقدش يشوف في وجهك.